الساعة 2 الظهر. صباح الخير يا حلب. لا بدي احكي الطبيب من هون ولا بدي احكي لك؟ لنعرف النام؟ في حدا لا بنام؟ لك انت ايش بدك فيني؟ شيل الطبيب لك شيلها بلا ما جاي تعال كفين عم عيونك. لعبها على الصباح هذا. بربع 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 بربع، يلا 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 يا خيام، بربع بربع بربع، انا تقول كان هون يا اهل البيت، بربع بربع بربع، يا حجة يا حجة يا حجي، بربع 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 بربع. ايش بيصلح هون عشان تدخل؟ السلام عليكم ابن اخوي. يا حول ولا قوة. خاي ما لازمك شي من عنا؟ ايش عم تبيع؟ بندورة، خيار، بقدونس، بحكي لها واسعة والله. هلا بتقول كان هون والله. بربع بربع. اعطيك 50 ورقة متيسر. ماما بتفرجيني وانت طاول ها؟ بعمرك طاول. خو لبقى تجي ها؟ ايه طاول بربع. بربع. شو هيك بربع؟ بقي شي بربع، بقي شي بربع، لك بقي شي بربع. ملوخية ورا، ملوخية ورا، ملوخية ورا، ملوخية ورا يا موهنة، ملوخية يا موهنة، ملوخية يا معلم. اسأل حجي، اسأل حجي، في عندي ملوخية تازة تازة، اطفي اليوم. يستر اختك، اطفي اليوم. اسألها للحجة، اسألها. يستر اختك، فاهم علي؟ لك والله مالي ساكن بهالجنينة، مالي ساكن بسوق الهيك. ايش في يا ابن الحلال؟ لك خيو انت بدك تسبب على راسي، لا تدخل لعندي تصيح، قدي وتيسر. اسألها للحجة، اسألها، عندي ملوخية والله ما بدها، هات بوسي. والله ما بدها، والمصعب ما بدها ملوخية. يا شوكي، طب شوكي، شوكي كمان، شوكي معك ملوخية؟ ايه. اعطيك 50 بتتيسر، ما بقى تفرجيني وجهك. انا هيك عايش، راتبي كله عليكم. مش هساوي بدي ابيع انا. يلا الله معك، قاضي يبيع، لك قاضي يبيع. ايه انا ساكن باب سوق هلا، انا باب جنين. بدي انام، لك بدي انام امي، لك وين سكنتيني انا بهالحارة هاي؟ غاز غاز يا اهل البيت، غاز يا خيال، غاز غاز. السلام عليكم يا خيال. ضربني على راسي فيها، على راسي فرد مرة. صارت وصارت. لا يا ابن عمي لا. لك خيو صارت وصارت، اضربني على راسي. ليش؟ افتحوا. يا الله ابو الشحاطة. غاز ابو شحاطك امشي، ما لازمني غاز، وقت بلزمني غاز بخبرك. يعني انا هي اول مرة بعيش بهيك مدينة، اول مرة بعيش، انا بدي غاز بخبر ابو الغاز، بدي ملوخية. ما في داعي تخبر، انا بجي لعندك لحالي خيي. لا تجي. والله بسمع صوت الحنون. لك والله حنون. غاز. يعطيك العافية. لا لا. الله يوفقك، جرب بس. خلي وحدة. هي بوسن هلا خلي. غاز. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، الله يقضي النهار على خير. جلاسة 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 للأولاد، جلاسة جلاسة جلاسة. ما شومت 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 شومت. جلاسة معي، جلاسة كثير كويسة. جلاسة جلاسة 25 25. معلش احكي معك. تفضل. جلاسة بالشتاء. لا صيفت صيفت صيفت. لك ما صيفت، طلعت ليش لبس؟ انت بتاكل جلاسة؟ والله باكل انا جلاسة، هي شغلي شغلي. مو كبستك هلا 50 وقلت لك لا بقى تجي؟ إيه صح. طب ليه تجي؟ باقي جلاسة بدي ابيعها. على راسي، نفقها بغير محل، روح سوق الانتاج. ماشي يا ابن اخوي، ماشي. سوق الانتاج كويسة. يلا جلاسة. بأمان، لك بأمان، بس أنا. كل طيب، كل سمك، كل عايش. كل سمك، كل طيب، كل عايش. كل خرا، كل خرا، لك دلم، لك اجي افتح لك راسك الله، مو والله كبستك 50 وقلت لك لما تجي. انا اول مرة بجي لك يا اخي بياع سمك، انا دوق اخوتي. نحن ستة توم يابا، كل سمك، كل طيب، كل عايش. ستة وستة بده يعدوا من هون. لسه ما عدوا ليش؟ يستر اختك تيسر. ما بدي اكل سمك، بدي اكل خرا اليوم وانام بس. صحتين وهنا حجي. على ابن اخوي. على راسي. باي حدا ما عدى؟ ازون ازون. يعطيك العافية. ازون ازون. يا سيدي. طب هلا قلت glacé glacé، قلت بردان، جبت لك مازوت. يعطيك العافية. جبت لك مازوت. طب انا عندي مازوت معبي. رخص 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 رخص. وزعوا شيكات. رخص. صرفت شيكات. صرفت شيكاتك؟ صرفت. السلام عليكم. يعطيك العافية. اخ على العيشة هون. اخ لك جار، جار. اليوم بكار. يا لك انت شلون رح تقدر تنام؟ بس فهمني. لك خيي بدك تحمل، العالم بدها تسبب. لك ايش بدك تسبب؟ انت رح تقدر تنام؟ هذا باب رزقهم حجي. هون باب رزقهم عند البيت؟ ايه انت على الله. لك انت جيت نصحتني بالبيت وقلت لي بيت حلو ونظيف ورواق، قدامك بركة وقدامك خضار وقدامك فلك. ايش تفكر حالك ساكن بالفرقان يا ابو؟ بيتك كله حصل على 100,000 فرقان. لك ايه بس كلهم هون، لك والله ما سكنت بباب جنين انا. يلا عوضك على الله، حط راسك ونام. لك شلون بدي انام؟ ما بقي واحد الا ما عدى. بسيطة، خذ لك حبيتين نوم وندرس. هذا طلع معك؟ هات لك حبيتين. على راسي، على راسي جار. احلى بصبيح، تصبح على خير. السلام عليكم. يولي. مرحبا معلم. وصلت معك الجرأة تدخل على البيت وتمد اجري؟ انا عم تنكشني من اجري؟ ايش في؟ لا لو. ايش بدك؟ زيتك ضرابية؟ ايش فاتح شايفني انا فاتح دكان؟ بيت هذا وين ضرابية؟ عيب لو عيب عليك تنطي مثل القردة. لك يا خيو انا هذا الدكان شايفه ولا بيت؟ شايف في ضرابية هون؟ طيب سيدنا حج بدها تزيت شيء؟ لك ما بدها تزيت، يسطا اختك زيت من هون. بركي عندها زيت عفلة على راسك. بركي عندها شيء عم زقزق بدها زيت. بدها تركض من هون ولا اذبحك؟ زلمة. بدها تنزل ولا لا؟ السلام عليكم. استغفر الله العظيم على هالنهار. استغفر الله العظيم على هالسكنة. وربي لانتقل واهاجر، وربي لاهاجر.